والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا وإياكم من المقبولين. أيها الأحبة، في هذا المجلس، مجلس ذكر، نحتسب وإياكم الأجر عند الله سبحانه وتعالى أننا نذكر الله في هذا المجلس، وأن رب العزة والجلال يذكرنا في الملأ الأعلى، وما أجملها من جائزة عظيمة وعدنا بها النبي صلى الله عليه وسلم في ختام هذا المجلس، أن يقول لنا رب العزة والجلال: قوموا مغفور لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. الحديث أيها الأحبة عن العبادة وعن شروط صحة العبادة، وقد اختصرنا الحديث في نقاط لعل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بها. فالعبادة أيها الأحبة أن الله سبحانه وتعالى جعل كل مخلوق عابدا له مطيعا له، ولكن الله سبحانه وتعالى امتاز بعض المخلوقات بعبادة خاصة، وهم الجن والإنس. فما من شيء في الكون إلا وهو طائع لله سبحانه وتعالى، ولكن الله سبحانه وتعالى خلق هذه المخلوقات وميز الثقلين الجن والإنس أن جعل لهم عبادة خاصة بهم. ومن رحمة الله سبحانه وتعالى أن أرسل الأنبياء والمرسلين إلى الناس ليعلموهم العبادة، وأنزل الكتب. ولو ترك الله سبحانه وتعالى الناس لتخبطوا في أمور العبادة، ولكن الله سبحانه وتعالى هو الخالق وهو المدبر سبحانه وتعالى، والأمر له. فأرسل الأنبياء وأرسل المرسلين ليبلغوا الناس دين الله ويخبروهم بالعبادة وصفة العبادة، فكان هذا رحمة من الله سبحانه وتعالى. وقد اشتركت جميع الأديان السماوية في دين واحد وهو دين الإسلام. كل الأديان تدعو إلى عبادة الله سبحانه وتعالى وحده ونبذ ما سواه، فهذا هو الدين الخالص. وإن اختلفت الشرائع، تختلف الشرائع، أما الدين فهو دين واحد، أن كل الأنبياء والمرسلين وجميع الشرائع أنها تدعو إلى التوحيد. وأكمل الله سبحانه وتعالى هذه الأديان أن أرسل محمد صلى الله عليه وسلم آخر الأنبياء وخير الأنبياء وخاتم الأنبياء عليه الصلاة والسلام، فأكمل الله به الدين. فوجب على المكلفين بعد ذلك القيام بالعبادة التي شرعها الله سبحانه وتعالى وجاء بها النبي صلى الله عليه وسلم. ومن نعم الله سبحانه وتعالى علينا، وهي أعظم نعمة، أن اختار لنا أعظم الأديان وأفضلها وأعلاها، واختار لنا خير الأنبياء وهو محمد صلى الله عليه وسلم، وأنزل علينا خير الكتب وأفضلها وهو القرآن الكريم. ومن عظمة هذا الدين أيها الأحبة أن العبادة إذا قام بها المسلم على الوجه الصحيح فإنها سعادة له في الحياة الدنيا. وانظروا إلى أصحاب العبادة في هذه الحياة الدنيا، صدورهم منشرحة وفي طمانينية وفي سعادة، هذا في الحياة الدنيا، هذا جزاؤهم في الحياة الدنيا. والعاقبة في الآخرة الجنة، نسأل الله لنا ولكم الجنة. فجعل الله سبحانه وتعالى سعادة المسلم في الدنيا وفي الآخرة مرتبطة بهذه العبادة. من أطاع الله وقام بالعبادة كما أمر الله سبحانه وتعالى فهي سعادة الدنيا والآخرة، ومن خالف أمره فإن الله سبحانه وتعالى يعاقبه في الحياة الدنيا قبل الآخرة، أنه يعيش في هذه الحياة الدنيا في ضيق وفي ضنك وفي شدة وفي قلق، حتى وإن ملك الأموال، حتى وإن آتى الله الصحة، حتى وإن آتى الله الأولاد، حتى وإن فتح الله عليه في هذه الحياة الدنيا، فإنه يعيش في ضيق والقلب يشعر
بالتعاسة في هذه الحياة الدنيا. ثم أيها الأحبة، أن العبادة المقصود بالعبادة التي نتحدث عنها المقصود بها الخضوع والتذلل. نحن نتعبد الله في الصلاة، نتعبد الله بالزكاة، نتعبد الله في سائر الطاعات، أننا نتذلل إلى الله لأنه هو الخالق وهو الغني وهو القوي، ونحن الضعفاء ونحن الفقراء. والعبادة في الشرع هي كمال المحبة لله سبحانه وتعالى مع كمال الخضوع له. من يدعي أنه يحب الله سبحانه وتعالى فلا بد أن يكون مع هذه المحبة خضوعا لله، تطبيقا لأوامر الله سبحانه وتعالى. ما يعصي الإنسان الله سبحانه وتعالى ويدعي حبه. والعبادة عبارة عن التوحيد وشرائع أوامر ونواهي. هذه العبادة، أن توحيدا لله سبحانه وتعالى لا شريك له، وهناك أوامر كالصلاة والزكاة والصيام والحج، وهناك نواهي محرمات حرم علينا الله سبحانه وتعالى أشياء في هذه الحياة الدنيا. فهذا أيها الأحبة ما يتعلق بالعبادة. والمسلم يجعل حياته كلها لله، ويجعل حركاته كلها عبادة لله سبحانه وتعالى. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فالمسلم يجعل كل حياته لله سبحانه وتعالى، وكل حركة وكل عمل يقدم في هذه الحياة الدنيا يحتسبها عند الله سبحانه وتعالى ويتقرب إلى الله. فهناك عبادات فرائض، وهناك أمور مباحة كالأكل والشرب والنوم، إذا احتسبها المسلم فإنها تتحول وتصبح عبادة. أركان العبادة أيها الأحبة جعل الله سبحانه وتعالى هذه العبادة وجعل لها أركان، ولا تقوم العبادة إلا بهذه الأركان. فأولها المحبة لله سبحانه وتعالى، ويكون منتهى الحب لله سبحانه وتعالى. نتقرب إلى الله سبحانه وتعالى ونتعبد الله سبحانه وتعالى بهذه العبادات محبة له سبحانه وتعالى، لأنه الذي أمرنا بهذه العبادات. ثم أن الله سبحانه وتعالى ذكر في الحديث القدسي يقول: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فهذه أيها الأحبة منزلة عظيمة، يقوم المسلم بالفرائض ثم يتقرب إلى الله بالنوافل، فإذا ازداد من النوافل وتقرب إلى الله بهذه النوافل فإنه يحصل على درجة عظيمة، وهي أن الله يحبه. ثم الركن الثاني من أركان العبادة، ذكرنا المحبة، يأتي بعدها أيها الأحبة الرجاء، أننا نتعبد الله ونقوم بهذه العبادات رجاء الثواب الذي أعده الله سبحانه وتعالى لنا في هذه العبادات يوم القيامة. فالله سبحانه وتعالى أمرنا بأوامر ووعدنا بالجنة، فنحن نرجو الله سبحانه وتعالى ونتقرب إلى الله سبحانه وتعالى لعل الله سبحانه وتعالى أن يحقق لنا ما نرجوه وهو دخول الجنة. فهذا هو الركن الثاني، الرجاء، رجاء ما عند الله سبحانه وتعالى. والله لا يخلف الميعاد. الله سبحانه وتعالى وعد المتقين ووعد المؤمنين بالجنة ووعد الكفار بالنار، والله سبحانه وتعالى لا يخلف الميعاد. أما الركن الثالث فهو الخوف، كما أننا نحب الله سبحانه وتعالى ونرجو ما عنده، فيأتي الركن الثالث وهو الخوف من الله. نطمع ونرجو من الله الجنة، ومع ذلك نخاف من الله لأن شديد العقاب، ونخاف من عقوبته وهي نار جهنم، أعاذنا الله وإياكم من ذلك. ثم أيها الأحبة أن هناك فرق ضلوا عن هذا الطريق ولم يحققوا هذه الأركان. فمن هذه الفرق اللي ضلوا هم الصوفية. الصوفية يدعون أنهم يحبون الله سبحانه وتعالى،
ويتعبدون الله بالمحبة فقط، يقولون عبادتنا وما نقدمه إلى الله محبة في الله، لا نرجو جنة ولا نخاف من نار، فضلوا. وهناك أيها الأحبة الفرقة الثانية وهم المرجئة، أنهم يزعمون أنهم يعبدون الله بالرجاء، أنهم بس يرجون الجنة، لا محبة ولا خوفا من الله سبحانه وتعالى. الفرقة الثالثة وهم الخوارج، الذين يزعمون أنهم يعبدون الله بالخوف فقط، يقولون لولا الخوف من النار ما عبدنا الله ولا تعبدنا لله سبحانه وتعالى. فلم يتحقق في هذه الفرق أركان العبادة، فضلوا السبيل وكانوا على غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم. ثم أيها الأحبة أن هناك شروط للعبادة، لا تصح العبادة ولا يقبلها الله سبحانه وتعالى إلا بهذه الشروط، ونجعل هذه المعايير هذه الشروط لكل عبادة نقدمها لله سبحانه وتعالى. فأولها وأعظمها هو الإخلاص لله سبحانه وتعالى، الإخلاص في كل عمل. يتكلم الإنسان وهو يريد وجه الله، يدخل المسجد وهو يريد وجه الله، يخالق الناس بخلق حسن وهو يريد وجه الله، لا يريد مدح ولا ثناء ولا سمعة. فهذا هو العمل الخالص لله سبحانه وتعالى، يقدم على أي عمل ولا ينظر للناس، وإنما قلبه معلق بالله سبحانه وتعالى. وهدف فيه الصلاة والسلام وقال إنما الأعمال بالنيات، وهذه قاعدة في الشرع، إنما الأعمال بالنيات، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الناس في هذه الحياة الدنيا، وضرب النبي صلى الله عليه وسلم مثل الهجرة، من هاجر لله ورسوله فهجرته لله ورسوله، ومن هاجر لأمر آخر إما أن يتزوج أو دنيا يصيبها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فكان أيها الأحبة هذا المدار على الإخلاص، إخلاص العمل لله سبحانه وتعالى. ثم نأتي أيها الأحبة إلى الشرط الثاني من شروط قبول العمل، وأن يكون العمل صحيحا، أن تكون العبادة مبنية على معتقد صحيح، أن يكون المعتقد الذي نعتقده هو المعتقد الصحيح. إذا حصل هناك شرك أو حصل في القلب أو في المعتقد خلل، فمهما قدم الإنسان من عبادة ومن أعمال فلا يقبلها الله سبحانه وتعالى. فهذه قاعدة لا بد أن ينطلق منها المسلم، صدق المعتقد، وأن يكون هذا المعتقد صحيح كما أخبرنا به النبي صلى الله عليه وسلم. أما الشرط الثالث أيها الأحبة فهو شرط المتابعة، أن يكون العمل كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، يقول عليه الصلاة والسلام صلوا كما رأيتموني أصلي، قاعدة في الصلاة. ويقول عليه الصلاة والسلام عندما حج عليه الصلاة والسلام قال خذوا عني مناسككم. فالمدار أيها الأحبة أن أي عمل ننظر إلى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، ومن خالف هدي النبي صلى الله عليه وسلم فقد وقع في البدعة، ومن اتبع هدي النبي صلى الله عليه وسلم فقد أصاب السنة. ولا تجتمع السنة والبدعة. انظروا إلى أصحاب السنن أنهم أبعد الناس عن البدع، وانظروا إلى أصحاب البدع أنهم أبعد الناس عن السنن. فهذا أيها الأحبة الشرط الثالث، وهو المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم، والله سبحانه وتعالى أمرنا بذلك، قال وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فهذه أيها الأحبة وصية الله للمؤمنين، اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وهذا ينطبق على أصحاب البدع، أنهم يتعبدون الله بأمور ما شرعها الله ولا فرضها الله ولا أتى بها النبي صلى الله عليه وسلم، وهم يزعمون بذلك أنهم يتقربون إلى الله بهذه العبادة، فأدخلوا في العبادات ما ليس فيها. ثم أيها الأحبة آخر هذه العناصر في هذه الليلة هو مبطلات العبادة، أن الإنسان قد يقوم بالعمل ولكن يعمل عملا من الأعمال فتكون هذه العبادة باطلة. أولها أيها الأحبة الإشراك في العبادة،
قد أن الإنسان يكون خالصا لله في عبادة من العبادات، ثم أن يشرك مع الله، مثل إنسان يصلي لوحده فتكون صلاته مختلفة، أنه يسرع فيها لأن ما حد يراه، فإذا صلى أمام الناس اختلف وضعه، أصبح ينظر إلى الله وينظر إلى الناس، فهنا أشرك في العبادة. فالله سبحانه وتعالى يقول أنا أغنى الشركاء، فيبطل الله سبحانه وتعالى هذه العبادة. وقد يكون الإنسان في بداية الأمر أنه يريد العمل خالصا لله، ثم يطرأ عليه مجرد الرياء أو السمعة أو يثنون عليه الناس، فيدخل في مسألة الإشراك في العبادة، فيبطل الله هذه العبادة. والله سبحانه وتعالى يقول وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، نسأل الله السلامة. عملوا في الحياة الدنيا وصلوا مع الناس وصاموا وحجوا، ولكن أدخلوا في هذه العبادة أنهم أشركوا مع الله، أرادوا سمعة، أرادوا دنيا، أرادوا مال في هذه العبادة، فأحبط الله سبحانه وتعالى أعمالهم. الأمر الثاني من المبطلات للعبادة هو الردة، نسأل الله لنا ولكم الثبات. واحد يدخل إلى الإسلام ثم يرتد عن هذا الدين، فإن الله سبحانه وتعالى يحبط عمله ما قدم، وهي من أعظم المصائب الردة. ثم الأمر الثالث أيها الأحبة من مبطلات العبادة هو الرياء، وهو أن يكون قصده وجه الله سبحانه وتعالى، لكن يحسن هيئة العبادة لما يرى من الناس. في البداية العمل صحيح، لكنه بدأ يهتم في العمل وبدأ يحسن هذا العمل مراعاة للناس ومراقبة للناس، فيكون هذا الأمر وهو الرياء من رأى الله به، فإن الله يحبط هذا العمل حتى وإن تصدق، حتى وإن صلى، حتى وإن صام. ثم أيها الأحبة المبطل الرابع للعبادة هو المن في العبادة، أن الإنسان يقدم عبادة لله سبحانه وتعالى ثم يمنها على الله، زي ما يقولون بعض الناس حنا أحسن من غيرنا، حنا نصلي، حنا أفضل من بعض الناس اللي ما يصلون، كأنه متفضلا على الله سبحانه وتعالى بهذه العبادة. والله سبحانه وتعالى له الفضل، والله سبحانه وتعالى يقول في الحديث القدسي يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل ما نقص ذلك من ملكي شيئا. فالله سبحانه وتعالى غني عنا وعن صلاتنا وعن عبادتنا. عند السماوات السبع تسبح بحمده والأراضين تسبح بحمده، وما من شيء في الأرض ولا في السماء إلا يسبح بحمده، وعنده الملائكة ما يعلم عددهم إلا الله سبحانه وتعالى يسبحونه الليل والنهار ولا يفترون عن عبادته، فهو غني عنا سبحانه وتعالى. فهذه أيها الأحبة ما تيسر في هذه الليلة عن العبادة. ذكرنا العبادة وحقيقة العبادة، وذكرنا أيها الأحبة أركان العبادة التي لا تقوم العبادة إلا بها، ثم ذكرنا شروط صحة العبادة وهو الإخلاص، وأن تكون العبادة مبنية على معتقد صحيح، وأن تكون على سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وذكرنا أيها الأحبة 4 مبطلات للعبادة: الإشراك في العبادة، والردة بعد الإسلام، والرياء، والمن في العبادة. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا وإياكم في هذا المجلس أن يجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه. أسأل الله العلي العظيم أن يكون هذا المجلس كفارة لنا. أسأل الله العلي العظيم أن يحرم هذه الوجوع النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.